لو انت تالتة ثانوي تعالى اقول لك معلومة لو جت في الامتحان هتغرقك. سؤال جه في امتحان 2025 دور تاني، بيقول لي ايه بقى؟ بيقول لي من خلال ما درست اي الهيئات التالية كان لها الحكم الفعلي للبلاد في اواخر القرن ال 18، وجايب لي الاجابات تحت. هل هو الوالي العثماني ولا هو الديوان ولا هو الملتزم ولا هو شيخ البلد؟ فلما انت تسمع السؤال هيبان لك انه سهل، كلكم هتجروا وتختاروا الوالي، بس احب اقول لك يا صديقي اجابة الوالي خطأ. تعالى بقى احلل لك الاجابة الصح تجيبها ازاي. حضرتك عارف ان مصر كانت هي اهم دولة عند السلطان العثماني، وعلشان كده حب يحكم قبضته عليها كويس، فحط لي 3 هيئات إدارية بتحكم مصر. حط لي أول هيئة فوق وهو الوالي العثماني، الهيئة اللي تحته على طول اللي هي كان اسمها الديوان. برافو عليك. وعايز أفكرك الديوان كان من حقه عزل الوالي، خليها كده في دماغك على جنب. والهيئة الثالثة كانوا هم حكام الأقاليم أو كان اسمهم بكوات المماليك. يبقى أدي ال3 هيئات. بس في الحقيقة أنا عايز أحلل لك حاجة، الوالي ما كانش أقوى حاجة. ليه؟ لأن السلطان كان مدي للديوان الحق إن هو يعزل الوالي، فإذا الوالي لازم يمشي بكيف الديوان. طيب مين هم الديوان؟ اقول لك معلومه من بره المنهج، الديوان دول كانوا دايما بيختاروهم الناس او قاده الحاميه العثمانيه اللي كانت موجوده، والناس دي لما كانت بتيجي كان بتيجي الاول بعد دفع رشوه كبيره، وكانوا دايما معروفين بالفساد ومعروفين بالغش ومعروفين بالرشاوي. لذلك كان من السهل جدا عن الهيئه الثالثه اللي تحتيهم اللي هي هيئه المماليك، ركز معايا، ان هي تعمل ايه؟ تستغل الناس اللي هم الديوان. تعال ما اقول لك على حاجه، عارف المماليك كانوا بيعملوا ايه؟ المماليك كان وصلت بيهم السيطره على الديوان ان هم لما السلطان يعين والي لو عجبهم تمام، مش عجبهم يروحوا للديوان يقولوا له بص اعزل الوالي. اذا المماليك كانوا هم الحكم الفعلي للبلاد، لدرجة ان هم سموا قائد المماليك شيخ البلد. اذا الاختيارات بتاعتك كده ترجع تعيد دماغك تاني وتجيبها من الاول. هل هو الوالي الاختيار اللي انت اخترته الاول؟ اقول لك لا، الوالي كان ضعيف. طب هل هم الديوان؟ لا، ناس كانوا مرتشين وناس مالهمش اي لازمه. امال هم مين؟ بكوات المماليك اللي كان قائدهم اسمه شيخ البلد. اذا فالاجابه الصحيحه يا صديقي هي شيخ البلد. والدليل على ذلك حركه علي بيك الكبير واللي عمله لما طرد الوالي العثماني لما حب يستقل وطرد الديوان. اذا مين له السيطره؟ هم المماليك. يعني برضو باكد عليك ان الاجابه في النهايه شيخ البلد. ولو انت مش فاهم وعايز تفهم اكتر تعال خد درس عندي. كان معاكم احمد الحسيني القيصر، وخد بالك مع القيصر لازم تصيد.